كتير اليومين دول بنسمع مصطلح situationship. فايه المصطلح ده هنعرفه مع بعض. عشان نعرف يعني ايه اصلا relationship، وايه العلامات اللي تقول لنا ان احنا في علاقة هي فعلا علاقة جيدة ولا لا. اول علامة الوضوح والصراحة، ان يكون في وضوح، في صراحة، في احترام، في التزام، في مسؤولية، في خطة مستقبلية. انا في الخطة بتاعته كده موجودة، عارفين هنعمل ايه الخطوات اللي قدامنا نعملها، حتى لو في صعوبات، بس في الاخر عارفين عايزين نوصل لايه وهنوصل له ازاي. في مسؤولية، في شكل كده محدد لهذه العلاقة. طيب ده الريليشن شيب. طيب السيتويشن شيب عكسها بقى، عدم وضوح، هي علاقة ضبابية، علاقة رمادية، علاقة مش واضحة، علاقة فيها تعلق، فيها اخدين من كل حاجة، يعني ولا احنا اصدقاء ولا احنا احباب ولا احنا فيها غيرة الاحباب، اصدقاء، ولكن ما فيهاش حاجة واضحة. طب انا اقرب لك ايه زي اختي، طب بالنسبة للغيرة بتاعت الاحباب دي لا، ما انا فمبهمة، فيها كتير من الضبابية. طيب فيها ايه تاني؟ مفيش تعريف واضح، مفيش خطة واضحة، مفيش بكرة، ما نعرفش احنا بكره، ما بنجيبش سيرته، ما بنتكلمش عنه. ولما بتكلم عنه بصوره فرديه، انا بكره هعمل كذا، انا نفسي مستقبلي يبقى اعمل كذا، مش بصوره ان انت شريكه لحياتي. طيب فيها ايه؟ فيها كل واحد اخد مساحته، وفيها مساحه مشتركه، بس في المساحه المشتركه دي بنتعامل كاننا احنا في علاقه، في ريليشن فعلا. فاحنا بنبقى مش فاهمين، هو احنا اصحاب؟ هو ده ما ينفعش نبقى اصحاب. طب هو احنا ريليشن؟ لا احنا برضو مش ريليشن. طب احنا ايه؟ مش فاهمين. طيب ليه تظهر لي في حياتي العلاقه اللي هي الرماديه او الضبابيه دي؟ ليه تظهر لي في حياتي؟ اول حاجه، عندي احتياجات معينه انا مش عارفها او لم البيها لنفسي، لسه لحد دلوقتي مش عارفها. عندي نقاط ضعف فيا مش قادره اكتشفها، مش قادر ان انا اعرفها. انا نفسي مش واضح مع نفسي، انا عايز ايه ده مش واضح. بتبقى قدامي اختيارات، ببقى مش عارفه اختار لاني مش عارفه انا عايز ايه ومش عايز ايه. خايف من فكره الالتزام، خوفي من الالتزام يخليني اخش كده في علاقات ضبابيه. خايف ان انا اكون مش مستعد، خايف من الخساره، خايف اخسر، وبرضه يدخلني في علاقات ضبابيه. طيب عندي الاستحقاق، التقدير مش موجودين، عندي الحدود مش واضحه، عندي ان انا ما بعرفش اعبر عن اللي جوايا. كل ده يخليني ادخل في علاقات كده مش باين لها ملامح. طيب ايه تاني؟ ما بعرفش اختار بوضوح، ما عنديش فكره ان انا ممكن اخسر او ممكن اقبل، مش عارفه اختار بوضوح، عايزه اكسب كل حاجه، مش عايزه اخسر خالص. طيب دي العلاقه اللي فيها سيتويشن او رماديه او ضبابيه. طب ايه العلامات اللي تقولك لا ده كده الموضوع تحول من علاقه ضبابيه او رماديه لعلاقه خطر، لعلاقه من فضلك ابداي فكري في فكره ازاي امشي. العلامات دي، اول حاجه هي التقليل مني. لما نبدا بقى نخش في فكره التقليل مني، لما نبدا بقى نخش في فكره التلاعب، لما نبدا بقى نخش في فكره الاون اوف، لما بزعل بمشي، الصمت العقابي، عدم الوضوح، الاهمال، عدم الاهتمام، العصبيه، طول الوقت انا في علاقه قلقانه، لا من فضلك المؤشرات دي بتقولك انت في علاقه خطر، لو سمحتي امشي. طب يجي بقى هنا السؤال اللي بيقول لنا نمشي ازاي؟ ازاي نعرف نمشي؟ اول حاجه عشان اعرف اطلع من العلاقه دي لازم اعترف ان انا في علاقه خطر. العلاقه كده تحولت من علاقه رماديه لعلاقه خطر بالنسبه لي. ابدا اقطع التواصل تدريجيا، خطوه خطوه. بتصل 20,000 مره تبقى 19، تبقى 18. بعرف عنه كل حاجه، ابدا في حاجات لا ما اعرفهاش ومش فارق معايا ان انا اعرفها. نقطة مهمة قوي، أبدأ أكتب أسباب خروجي من هذه العلاقة. إيه الأسباب اللي بناء عليها عايزة أخرج؟ وأقول الأسباب. وأهم 3 أسئلة محتاجين نسألهم نفسنا في النقطة دي هي إيه أكتر حاجة وجعاكي أو ألماكي في هذه العلاقة؟ إيه أكتر حاجة موجودة في العلاقة دي مسببة لك ألم ومسببة لك وجع؟ ايه دايما لما بيحصل خلاف، ايه دايما ايه الحاجات اللي دايما بيحصل فيها خلاف ما بينكم او مشاجرات ومشاحنات؟ ايه السلوك او ايه النمط اللي بيتكرر دايما؟ يبقى ال3 اسئله دول مهمين نسالهم جوه ايه اسباب خروجي من هذه العلاقه. بستعين بجلسات الكوتشنج لانها مهمه قوي، هتوريني انا ليه مش عارفه اخرج، هتوريني انا ليه مش قادره اخد الخطوه بتاعت ان انا افك التعلق واقدر ان انا اخرج. في نفس الوقت ببدا ادور بقى هو انا كنت عامله ازاي قبل العلاقه دي، كان ايه اهتماماتي، كان ايه هواياتي، كنت عايزه بقى ايه، كان ايه احلامي، كنت بفكر في بكره بيبقى عامل ازاي.
طيب باخطط وقتي، ما باسيبش وقتي كده، لان لو سبت وقتي كده هلاقي الذكريات وهلاقي المواقف اللي كان الشخص ده بيعملها بدأت تسيطر عليا تاني. طيب هعمل خطة لمستقبلي، هبني بقى مستقبلي، هعمل له خطة. ايه الخطة اللي انا هعملها؟ كل ده وانا موجودة في العلاقة، لسه ما خدتش قرار الانفصال. هسمح لمشاعر الحزن ان هي تطلع واعمل عملية تفريغ للمشاعر. هعيد تاني فكرة انا مين وانا ايه وانا عايزة اوصل لايه، ودي حاجات مهمة جدا. طيب خلاص الحمد لله طلعنا بالسلامة من هذه العلاقة. ايه الحاجات اللي تعرفني ان انا قابلت بقى الشخص المناسب بعد التجربة دي، بعد ما اتعلمت منها، بعد ما عرفت اطلع منها؟ ايه العلامات اللي تقولي ان انا كده قابلت الشخص المناسب؟ اول علامة ان انا ببقى مرتاحة، انا مرتاحة في هذه العلاقة. العلامة التانية هو بيحترمني. العلامة التالتة الوضوح والصراحة اللي خلوني كنت سبت العلاقة الأولانية. الرابعة إن أنا في العلاقة دي بتطور، ببقى عارفة أكبر في العلاقة دي، عارفة أوصل لأحلامي، عارفة أحققها. في دعم، في سند، مفيش تقلب في المزاج، مفيش فجأة أون وفجأة أوف، دي مش موجودة. في أفعال موجودة بتدل على الحب ده، مش بس كلام. في احترام، في حدود، بيحترم حدودي، في بيحترم وقتي، في بيحترم، بكون في العلاقة دي بكون على طبيعتي، مش محتاجة ان انا امثل او ادعي حاجة مختلفة عشان يقبلني في العلاقة دي. ما بقولش مش هتكلم في كذا، مش هقول كذا، لا، انا على طبيعتي وانا مرتاحة. دي اهم من الحاجات اللي بتقول ان انا في علاقة او مع انسان يستحقني وانا في علاقة جيدة. ده كان ملخص كده على فكرة الريليشن شيب والسيتويشن شيب والتوكسيك شيب، وفكرة ازاي انا اطلع وازاي اعرف ان الشخص الجديد ده هو شخص مناسب ليا. انا لايف كوتش شيماء حزة، اتمنى ان انا اكون فدتكم واشوفكم على خير باذن الله.